لسه جاي من الابل ستور يا جماعة، واخيرا حصلت على اول ماك بوك برو هستخدمه. انا طول عمري ويندوز يوزر، واول مرة هستخدم ماك. استخدمت طبعا قبل كده ايباد برو بس كان ليميتد شوية، فده يعتبر اول ماك ليا. فخلينا نفتح ونشوف. وحش ماك بوك برو. خلينا نشوف السبيسيفيكيشنز بتاعته. انا جبت ال 15 انش كور اي 7 2.6 جي اتش زي 6 كور 16 جيجا بايت رام، والمعالج الشاشة راديون برو 555 اكس 256 جي بي. ده ال 15 انش اللي هو الكبير مش الصغير، وانا اخترت السبيس جراي مش السيلفر. خلينا نشوف الوحش، ويا ترى هل هنستخدم ماك ولا هنرجع للويندوز سالمين. نفس شكل العلبة. بسم الله. اطلع. ها هو الوحش. ستيكر عشان نشيله منه. هنا الكيبل، والجديد ان هو يو اس بي تايب سي ليو اس بي تايب سي. المانوال والادابتر بتاعه طبعا ضخم شوية، ودي التريبل عشان احنا في دبي، تبقى في امريكا وفي الاماكن التانية 2 بس. هنا خلينا نشوف اللابتوب. المفروض انه اوتوماتيك اول ما يفتح اوتوماتيك. هنجربه ونحكي لكم على الريفيو.